السلام، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. كالعادة من بازار نجم مود. طولنا عليكم هذه الخطرة بزاف وجبنا لكم سلعه جديدة تاع الدخول المدرسي. بارطاجيو معايا live، نعتكم ندير لكم live خفيف برك، نعتكم برك السلعة اللي جبناها. دخلنا طابليه، دخلنا ثاني les pantalons، les vestes، تركاوي ثاني حاجة مليحة، موديلات الله يبارك هايلين. جبنا هذه الفيستا تلبس double face، فيها les tailles، كاين les couleurs تاعها الله يبارك يسخفوا. كيما راهم يتلبسوا double face، تكون couleur كي تقلبها، كاين اللي تقلب تولي rose تولي noir، كل وحده وكيفاه. حاجة مليحة تاع ترك، موديلات هايلين. شوف les tailles متوفرين من 8 سنين وطلع. جبنا لكم ثاني les pantalons، ثاني حاجة مليحة ثاني français، les tailles ثاني كاينين من 6 وطلع، في ال pattes d'éléphant، boyfriend، في slim، les modèles كامل. حنديرو لكم live خفيف برك تشوفوا les modèles هذو. اللي جبناهم. جبنا ثاني تركوات ب les manches، حاجة مليحه، موش ملخشين بزاف، coton، حاجة مليحة خفيفة برك، demi-saison. شوف فيهم هذو، تقدروا تقولوا من عامين وطلع، les tailles كامل متوفرين، اشكال وانواع. شوف بارطاجيو معنا live برك. شوف les pantalons ثاني، شوف هذو فيهم الكبار وفيهم الصغار. les pantalons كيما نعطيكم هذوك الاولين، في ال pattes d'éléphant كاين، في slim، في ال boyfriend. شوفوا هذا هايل، في لبستو pattes d'éléphant يسخف. كاين ثاني في الساموراي، حاجة مليحه، موديلات جدد، des couleurs تاعهم ثاني يسخفوا. كاين في ال foncé، في ال clair، حاجة مليحه. المحل برك نزيد نذكركم فيه، متواجد في طنجة وتسيليك قدام المكتبه. شوفوا هذا الفيروش باهي، هكذا تقدروا ديروا مع تريكو ولا فيستا. الامار متوفرين، les couleurs ثاني كاينين، les modèles ثاني قداش من موديل. الوقت الحالي كلش متوفر، كما بالكم قدموا لهم الدخلة تاع القراية شوية. شوف survêt ثاني متوفره، جبنا ثاني survêtement حاجة مليحة ثاني، coton 3 pièces. شوفوا les couleurs تاعها، les couleurs تاعها هايلين. شوف شوف والقش تاع الصيف اللي رانا حاطينه هذاك وكل عليه تخفيضات. القش تاع الصيف وكل عليه تخفيضات، انا منقصين له. هذه سلعه جديدة ها هي اللي جبناها تاع داخله تاع القراية. فيستات كاين في الجين، كاين اللي فيهم كتسين، تركيبه ثاني حاجة مليحة. les pantalons ثاني اوكل متوفرين، دوك نزيد نعتهم لكم تشوفوهم bien. شوف كاين في slim، في ال pattes d'éléphant، في كل. شوف الاعمار كامل متوفرين. ها les couleurs تاعهم ثاني مليح، كاين في ال foncé، في ال clair اللي تحوس على ال pattes d'éléphant، هذا الساموراي وكل كاينين. بتزيد شوفوا التركيبات، تحبوا بلا capuche وكاين ثاني sans capuche. شوفوا هذا الله يبارك ظهر تاعو يسخف، حاجة مليحة تاع ولاد صغار، فيهم الكبار وفيهم الصغار، les tailles كل متوفرين. شوفوا les couleurs تاعهم، موديلاتهم ثاني يسخفوا. الطابليه ثاني متوفرة، الطابليه ثاني متوفرة من تحضيري وطلع. الاعمار كامل متوفرين من 4 سنين وطلع حتى ل 16 18. شوفوا هذا ثاني موديل يسخف، les couleurs تاعو ثاني مليح. بارطاجيو معنا ال live. القش تاع الصيف كيما قلت لكم، القش تاع الصيف وكل انا مدايرين عليه تخفيضات بنات ولا دراري كيما راه. كاين ثاني بيجامات ب 100,000، كاين تركيبات هكذا حوايج في السلة هكذا 50 100، اعمار متوفرين. الطابليه ثانية كاينه طابليه تاع l'importation، حاجة مليحة من 165 وطلع حتى ل 195. شوفوا les vestes هادو كي يتلبسوا، كي تتقلب تولي على الشانيل. هيا هذا السروال وحده وحنا برك ملبسينو، حاجة مليحة. شوف هادو تاع الصيف كيما راهم solde نجمو. شوف هذا تريكو وحده والسروال وحده، حنا برك لبسناه. دوك نزيد ندير لكم دوره خفيفة القش تاع الدراري برك تشوفوه. ندير لكم live خفيف برك parce que بداو يدخلوا الناس ثاني. شوفوا les modèles ثاني، تركيوات تاع الدراري متوفرين، les pantalons ثاني انا بدينا نجيبو حاجة مليحه. كيما قلت لكم تاع الصيف اكل انا مدايرين عليهم réduction، قاش اكل و solde. شوف survêtement ثاني تاع الدراري جبنا هذه حاجة مليحة فيها في الارماني، كاين ثاني في ديور تلبس double face تتقلب. تركيوات شوف اعمار اكل متوفرين، les couleurs les tailles حاجة مليحة مقطنين، ما يديروا خمله ما يديروا حبه ما والو تاع ترك. تحبوا les sweats ثاني متوفرين. اللي حابة برك ت confirmer على prix دير capture برك ودزي répondي لها parce que سلعه جديدة كاين des prix ما عم باليش قداه. ديري capture برك ودزي دوكا répondيو لك. شوف الله يبارك موديلات يسخفوا، même تركيوات هادو خفاف ماهمش خشان بزاف. كاين يقول لك زعما سخانه ولا ماهمش خشان بزاف، يلبسوهم demi-saison. شوف شوف les tailles متوفرين، les couleurs les modèles كاين بزاف les modèles تاع تركيوات تاع الدراري ثاني حاجة هايلة. partagيو معايا live برك. هذو demi-manches انا منقصين فيهم ثاني كامل. شوفوا هذا coton هايل هذاك. كاين ثاني les survêts هذو ثاني موديلاتهم هاني demi-manches 3 pièces ثاني حاجة مليحة. les pantalons ثاني في les jeans جبنا في ال noir جبنا في الجين لباسين. كاين دراري وافيين والله كاين هادي تقولك ما نلقالوش. هادو les modèles راهم يلبسوا bien يعني les tailles تاعهم شوية كبار. ال survêt هاي اللي كنت نعطيكم فيها تلبس double face تتقلب حاجة مليحة. شوف اليوم درت لكم live خفيف برك بنزرب لكم برك بلي انا دخلنا السلعة تاع la rentrée. مرحبا بكم. المحل متواجد في طنجه route سيليك كيما قلت لكم قدام المكتبة تاع النهضة سامسونج، وتزيدوا تطلعوا شوية. المحل كل يوم نخدموا كل يوم من صباح من 8 وراه. طابليه متوفرة، تركيوات متوفرين، كاين بزاف les modèles. مرحبا بكم. واللي حابة ت confirmer على ال prix برك تاع حاجة دير capture برك ودز في la page برك دوك ي répondيو لها. قش الصيف كيما قلت لكم انا منقصين فيه، مديرين فيها منقصين يعني نقصنا فيه les modèles كامل، des ensembles les robes les modèles كامل انا منقصين فيهم. مرحبا بكم، partagيو معايا live.